مش عارف انا. ايه. هي. عم صابر. ايه، ايش بتسووا؟ نلعب. واو، ليش كيف؟ شو ايه كيف؟ ايه. لعب البنات، انا بدي اروح اشتري شيء مفيد، جوعان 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 انا. طب جيب لنا كمان. اجيب لكم؟ اه. طيب بفكر اجيب لكم، مش عارف اذا كان فاتح اصلا. يلا يلا بسرعة، بسرعة. العب العبوا، هيني جاي. هيني جاي. يلا سلام، bye bye. bye. بسرعة. لا لا خلص خلص، سريع هيك كثير. okay. كمان مرة كمان مرة. بديش، لا. إيه. إيه. لا مش هيك بقول لك. طيب طيب. كرم. كورونا. انت مين؟ عم صابر. هاي كرم. عشان اكلت ثلج اكل صرت عم صابر انت لا مش فاهمه. لا ما فهمتش انا. انا عم صابر. اه. برفع طراطر. وليه هيك صغير صرت؟ ليش صغير؟ عشان بضلني اكل شوكولاتات. تاكل شوكولاتات وما كبرتش يعني؟ اعطيني بدي. لا كوكي بدنا نكبر احنا. اه صح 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 صح، لازم نكبر. ممنوع. ممنوع هيك، ليش هيك عملت عمو صابر؟ ممنوع. اعطيني. لا ممنوع. بسرعة بسرعة. لا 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 مش كثير مش كثير مش كثير مش كثير، بتلخبط. ايه بتلخبط. مش هيك. ايه ايه ايش هذا هنا؟ كركون تعال تعال اقعد اقعد. تعال تعال. اقعد دايما. ايش معك ايش؟ كروم. انا عم صابر برسم على الطرفات، الاولاد بحبوني بنادوني شاطر. كيف عمو كيف صابر كيف هالقد صغير؟ صغير؟ عشان اه بضلني اكل حلويات كثير وبظهر. انت تاكل حلويات كثير وبتصغر؟ اه. طب ليه اكلت هالقد كثير؟ ممنوع انت بتقول. ممنوع. انت بدك؟ اه لا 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 بديش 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 بديش. بدك؟ اه لا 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 بنصغر بعدين. ليش صرنا صغيرة؟ اه اشوف. طب تعال من هون، ايش شوفوا؟ لا لا يلا قول عندي وخدت عندك. لا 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 بديش اصغر بديش اصغر. لا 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 بديش اصغر انا. عندي خطة. عندك بطة. عن جد عم صابر. ايش ايش؟ انا بطعميكم عشان تصير تصغروا زيي. لا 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 بديش. طب تعال تعال تعال، بديش بديش. تحبل عليهم انه انا عم صابر. وين هاي؟ عمو صابر شو بتسوي هون؟ ايه عم صابر ايه ايه، انتوا كله وراي وراي. كبرت فجأة كيف؟ احنا شفناك كيف كنت صغير. بطلت تاكل شوكولاتات ها؟ ايش الشوكولاتات وايش صغير عاش تحكوا انتوا اصلا؟ شو انا مرة كنت صغير؟ انا دائما كبير، مالكم؟ انا حكيت انه انت بتاكل زي الحلويات وضلك صغير صغير صغيرة. انا باكل حلويات وباكل، انا رحت عند ابو رامي تاع الخضار جي اولاد اكل منه فاكهة وخضار، ما لقيتش، اجيت انقط انا هلقط جوافه. بتضحك علينا عم صابر، بتضحك علينا. كانه خربشت معاكم على الاخر انتوا. عندي خطه. عندك بطه. طب عاش بتدوري؟ على البطة. اوعك تقولي لي كمان حكيت عندي خطه. حكيت عشان هيك عرفنا انت عم صابر. انا مش بطه ولا شيء، وانا باخذكم على على كنكم خلاص انتوا بطلتوا تركزوا. عمي ما كنتش صغير انا، ما كنتش. عمي حلوا عني، مش انا. عم صابر تعال. مش انا. مش انا. مش انا، مش انا صغير. انا مش انا عمو صابر، انا جيت لهون يا ولاد يا حلوين، بحبكم كثير. اكبسوا subscribe، ايوه، وعلى الجرس كمان. وعلى الدائرة بآخر الفيديوهات. بحبكم، إلى اللقاء. مصابر برسم على الدفاتر، الولاد بيحبوني وبينادوني شاطر، بحب اكل محشي.